لما تكون ماشي في امانه الله وتلقاك بت وتقول لك يا اخي عليك الله وصلني معاك قدام، لانه في كلاب ولا في شنو، خايفة من الشارع، وانت تشيلك الهاشمية وتعمل نفسك الراجل الحمش وتتوكل معها، وفجاة القاك اخوها في الشارع. شوف اللي بيحصل شنو يا اخي، ضحك للضرس الاخير. يلا يا عزيزي المشاهد كمل الفيديو للنهاية. طب اعطاها اخوها قبضها. اها كتمت. ده منو؟ ده منو؟ امشي اصلا ما اقدر معك كلام ولا كلمة، امشي البيت بس. قصدي كيف؟ انا بعرف ادبك. شوف صاحبنا، شوف لما توصل بعينه البيت كيف. انا هحدد معك اي حاجة. وانا جاي ماشي من الشارع ده وقالت لي قدمني معاك. قالت لي في مجانين هنا في الشارع ولا حاجة. مجانين احنا يا سيدي، مجانين. في شنو مجانين انت؟ مجانين احنا المجانين. يا زول احنا المجانين. يا اخي اكسر الكلام يا زول، انا ما عندي لك زمن. أنا الزول جاي ماشي هنا وقالت لي قدمني معاك بس خدمة لوجه الله تعالى، ما اكثر من كده. اكسر الكلام، انا ما عندي لك زمن. في شنو هسه؟ انت قاعد معاه في الكافتيريا. بالله ده منو ده هو؟ قاعد معاه في الكافتيريا وخاطين مانجا، قاعد يشرب في مانجا. الزول السمين ده ما نصيحة. الزول ده مجنون، انا جنيت. اسلوبك ده ما ينفع معايا. أنا أوريك. انت لو ما محترم نفسك وما مختصر فيها، انا محترم نفسي. يا زول اوريك شنو يا زول. بس صاحبنا صح صراحة قبل ما أقول. عارف من وين يا حبيبي؟ ما بعرف انا. انا ما عملت حاجة ما بعرفها. لا انا شفتها بحددها أنا ما معاك. عملتها. بوريك اللي بيحصل فيك. جرى لا دي مشكلة. ها؟ أقول في ناس الدرجة دي موقف محرج يا أخي. امشي قدامي البيت، امشي قدامي البيت وانا بعرف بتفاهم معاك. تتعرف عليهم. لما اصل هناك انا بعرف اوريك شنو. والله ما بعرف يا اخوي صراحة. ما بعرف أقول لك. لكن ما بعرف. كب كب لقيت كب. في الشارع وقلت لي قدمني في مجنون. ما قال الزميلة، ما قلت الزميلة. والله ده قالت هي، لكن بصراحة ما بعرف انا. جاي ماشي في الشارع وقلت لي قدمني لانه في مجنون. كل اللي اسع حصل. عليك الشارع ده كله كده فيه مجنون. يا اخي ما بعرف انا، انا ذاتي ما بالحله ده، انا غريب من الحلة دي. الزوله دي قالت لي في مجنون قدمني، انا راجل سوداني ودي تقاليدنا وداير اقدمها، يعني المشكلة شنو يعني؟ قدم لمنو يا زول؟ قدم وتاخر، انت مجنون في راسك تقدم لمنو انا؟ لا لا. انا الزول ده ما عندي بقى علاقة ولا بعرفها ولا عندي بقى. عليكم السلام مرحبا. الزول ده شنو أنا المشكلة؟ واحدة ما بنت مشكلة. المشاكل. ها؟ لقيته قاعد معاه في الكافتيريا. قاعد مع منو في الكافتيريا؟ قاعد مع منو؟ بتنكر. هوي يا هوي يا زول هي. امشي. انتوا ناس. قاعد معاه في الكافتيريا. اسمع يا سيد، هوي هوي هوي، انا لا بعرف اختك ولا بعرف الزول ده ولا بعرف كافتيريا ولا بعرف الحلة ده اصلا. يا زول هي، انا ما بعرف كافتيريا ده، انا قلت لك قاعد معاه في الكافتيريا. نفس الشكل ده. في راسك يا زول هي. اقول لك انا اقول لك تقدي ما قدرت تقدي، بس هو انت تقدي بس كافتيريا ولا انا معاكم. الناس أعصابها يا أخي. نهاية. كله نفس الموضوع. ده منو ده؟ طبعا ده اخوي طبعا، وده زميلنا في الجامعة. ما مش ده خلاص زميلنا ده في اخوك ما الجامعة. عرف ده منو. ده زميلنا وتعرفنا. امشي قدامي البيت انا بعرف ادبك كيف. امشي قدامي البيت انا بعرف ادبك كيف. أها. مراجعه لما وكده. اصل هناك البيت انا بعرف اوريك، بعرف اوريك له. والله انا لا، والله لا لا، والله لا لا اوريك له. تعرفها من وين؟ انا ما بعرفها. تعرفها من وين؟ الزوله دي لقتني ماشي قالت لي يا اخي الحتة دي فيها مجانين قدمني. بالله. والله العظيم. وين المجنون؟ شنو؟ مجانين نحن؟ يا اخي اسال الشارع اختك. ده فيه مجنون؟ شنو؟ فيه مجنون؟ اسال اختك. انا ما اعرف حاجة، انا قالت لي يا اخي انا ما اسمع الشغل ده. خليك ما أنا تلف فاضي. الدور، خليك واضح كده. ما بتاع ما كلام خليك ده. واضح، يا ابن خليك العم. واضح، ما تلف علينا تدور. انا ما بتعرف دوران. ما بتعرف دوران. انا صعب بتاع طيب لو ما بتعرف دوران تعال البيت. البيت لشنو؟ دق الباب، تعال دق الباب، قول دايرة. انا ما بعرفها يا قول اخي. دايرة يا انا أخي. ما بعرف ولا دايرة يا زول. كمان وصل كافتيرياك مش؟ كافتيريا شنو يا يعني زول؟ هسه جاي من كافتيريا تقول يا لي زول ما زميل في الجامعة. يا زول كافتيريا ما قاعد اقعد في كافتيريا انا يا زول. انا شكل شكل كافتيريا يا زول. لو لكن تكتب تكتب هاي ده وزعت يا يا اخي. اخي يا أخي، يا أخي. تكتب يا أخي. ما انت يا زول. تكتب ليه يا اخي؟ منافق والله. منافق. منافق. يا يا ابن جماعة العم زول انا الأعصاب. كلمتك قلت انا لك سوداني يا اخي، ماكل النار يا يا اخي. اخي ما ماكل النار انا ليه يا اخي؟ حسن انا نية. ماكل النار يا اخي. يا أخي. يا اخي كافتيريا يا اخي. يا اخي تاك نار لمنو انت يا اخي؟ ها؟ تاك نار لمنو؟ الدرع من كيف. زحف ما كنت عوض العصب. جميل.